مرحبا وأهلا وسهلا فيكم جميعا بدرس اليوم. معي أنا منى مدربة يوغا، واليوم درسنا هيك خاص وبيهم كتير ناس بهالوقت، اللي هو للشخير. بدنا نعمل تمارين للشخير، بدنا نجمع ما بين التنفس وبعض التمارين للفموية. كتير مفيدة، يا ريت تجربوها وتتبعوها وتنتظموا بأنه تمارسوها بكل يوم، على القليلة مرة اللي هي قبل النوم. رح تساعدكم كتير. بدنا نعمل تمارين بلسان، ممكن تكون محرجة بس معلش كل شيء بيهون للفائدة العامة. بدنا في نصائح كتير بتقول انه مثل غرغرة بمي دافية قبل النوم لمدة حوالي شي 30 ثانية، كتير منيح، بيفتح الحلق وبيفتح المجاري التنفسية. في بدنا نعمل كمان تمارين تنفس، في كمان تمارين تدليك كمان كتير مفيد. بدنا نحاول نضمهم كلياتهم بهذا الدرس، يعني بشكل مختصر نساعد حالنا قدر الإمكان. عفوا. قبل ما نلجأ للأجهزة التنفس اللي بيستعملوها مشان الشخير. تمام، خلونا نبلش بأي جلسة مريحة بتحبوا تقعدوا فيها. بدنا نبلش أول شيء نعمل بلساننا. بدي جيبه للساني تحت الشفة الفوقانية، فوق الأسنان هيك، وبدنا نبرمه باتجاه عقارب الساعة 5 مرات ب5 مرات عكس اتجاه عقارب الساعة. هذا هو أول تمرين. بنجيب اللسان فوق الأسنان وبنبرمه باتجاه اليمين. ممتاز. هلا هو ما سهل، يعني أصعب مما يبدو. فاعملوا إذا 5 مرات كتير، اعملوا 3 مرات ب3 مرات، مرتين مرتين. مهم بلشوا بهذا التمرين وزيدوها لحتى يصيروا 10 على اليمين و10 على اليسار وبدون توقف. يعني بنعمل باللي على اليمين بنكمل وبنرجع بنكمل على اليسار، الجولة كاملة على اليمين وعلى اليسار بدون توقف. ورح يصير في عندكم لعاب كثيف كتير. هذا اللعاب منيح، بيقولوا عنه مضاد حيوي طبيعي، بلعوه وتخيلوا انه عم بيساعدكم بالاستشفاء من كل امراضكم. تمام، هذا اول تمرين بلسان. في تمرين تاني بدي جيب اللسان او اصبعتي وحتى بداخل الخد اليسار، وبضل 5 ثواني بتنفس للشهيق وزفير، وبالاتجاهين كمان نعمله 5 ب5. تمام، هلا ضليت حوالي، يعني عملت 3 تنفس. والتنفس بده يكون 5 ثواني شهيق 5 ثواني زفير، نحاول جهدنا. هلا بدي اعمل باصبعتي اليسار بدي ادفش الخد اليمين لبرا. تمام، هلا هاي فينا نعملها، نقول عنها جولة كاملة. 3 مرات تنفس باتجاه اليسار و3 مرات تنفس باتجاه اليمين، ونضل يعني بما يقارب 30 ثانية بكل مرة، وبنعملهم جولتين 3 قد ما بنقدر. تمام. هلا في التمرين الثالث اللي هو أكثر شيء محرج. ما في مشكلة، بدي مد لساني قدر الإمكان وجيبه، بتخيلوا عم يجي باتجاه الدقن. باليوغا بيقولوا عنه lion breathing، مثل تنفس الأسد، يعني مثل زمجرة الأسد. بدي افتح تمي على أوسع ما يمكن، وبدي مد لساني
من جوا، يعني بيقولوا المصريين من لغليغه، من لغليغه بدي يطلعه لبرا. تمام. باخذ نفس، بعمله هذا التمرين من 5 ل 10 مرات. خلونا نعمله 5 مرات. باخذ نفس عادي شهيق أنفي، بعدين الزفير، يمكن لسانكم ما يطلع كتير. هذا كله بيقوي عضلات الفم، العضلات الموجودة بالحلق، اللسان، عضلات اللسان، كله هي بتقوي هاي العضلات الموجودة بهاي المنطقة، فبتساعد على انه يخف الشخير مع الوقت. كمان 3 مرات ناخذ نفس، صاروا 3 مرات، 4، 5، 6. ممتاز. هذا التمرين كتير رائع، مو بس لعضلات للشخير، كمان لعضلات الوجه، لتأخير التجاعيد يعني. هلا نفس التمرين بس بدي ارفع الدقن لفوق، كمان نفس الشيء، باخذ نفس وبفتح وبطلع لساني لفوق لبرا، يعني نفس، ثلاثة. صرنا مرتين لسه، اللسان عم يطلع لبرا قد ما بنقدر. وبنرجع، طلعنا اللسان من لغليغه لبرا لقدام لتحت، واثناء كمان رفع الراس لفوق بدنا نطلعه لفوق كمان باتجاه السقف. رح تحسوا هيك رقبتكم كتير، يمكن يعني اعملوه على مهلكم لحتى ما تتشنج، رح تحسوا كل عضلات الرقبه اشتغلت. كتير تمارين ظريفه ومنيحه، اعملوها لحالكم مو قدام حدا مثلي انا. هلا بدنا نعمل تمارين تنفس. بدنا نعمل تمرين تنفس نحن والفم مغلق، يعني شهيق، زفير. الزفير بنتخيله عم يطلع من هون، يعني كأنه عم نعمل عم نطلع الهواء او الزفير من الحلق. كتير رح ينظف منطقة الحلق ورح يخلي نفسكم اريح. فبناخذ نفس عادي شهيق، بدل ما نعمل بنسكر تمنا ونعمل. هذا هو النفس. نعمله 10 مرات، ونعمل حركة صغيرة مع النفس، يعني أثناء الشهيق بنرفع الدقن لفوق شوي صغيرة، أثناء الزفير بننزل الدقن شوي صغيرة ونظرنا لتحت باتجاه الأرض. عملنا مرة، خلونا نعمله كمان 9 مرات. لسه 5 مرات. وحاولوا دائما توقفوا بآخر الشهيق وبآخر الزفير لثواني.
لسه 3 مرات. آخر مرة. ممتاز. كتير رح ترتاحوا بعد التمرين. آخر تمرين لليوم بدنا نعمله كمان تمرين تنفس، اللي هو تمرين تنفس المتبادل. قد ما قلت لكم هذا التمرين مفيد لكل شيء، بما فيهم الشخير. ما رح أوفي حقه يعني لهذا التمرين، فاعملوه بأي حال من الأحوال. بجيب ايدي اليمين بإصبع الإبهام اليمين، بسكر الفتحة اليمين، باخد نفس من اليسار، بسكر اليسار بإصبع البنصور أو الخاتم، بطلع الزفير من اليمين. كمان نفس الشي بوقف دائما بعد الشهيق لعدة ثواني قد ما بنقدر، وبعد الزفير لعدة ثواني كمان قد ما بنقدر، بدون ما نجهد حالنا. نرجع بناخد نفس من اليمين. غمضوا عيونكم، خلونا نعمل التمرين. سكر اليمين، طلع النفس من اليسار. رح نعمله 5 جولات. نبلش من هلا. نفس من اليسار، زفير من اليمين، شهيق من اليمين، زفير من اليسار. شهيق من اليسار، زفير من اليمين، شهيق من اليمين، زفير من اليسار. لسه 3 جولات. شهيق من اليسار، زفير من اليمين، شهيق من اليمين، زفير من اليسار. نفس من اليسار، لبرا من اليمين، نفس من اليمين، زفير من اليسار. آخر جولة. شهيق من اليسار، زفير من اليمين، شهيق من اليمين، زفير من اليسار. ممتاز. إذا فيكم تعملوا 10 جولات بيكون كمان أحسن. كل ما عملنا أكتر كل ما استفدنا أكتر. هدول هنون كانوا تماريننا اليوم لتخفيف الشخير أو معالجة الشخير على المدى الطويل. إذا ضلينا متابعين هاي التمارين يعني النتائج ممكن تحصلوا عليها بعد 3 أشهر من الانتظام بهاي التمارين. هيك الأبحاث فرجتنا، يعني هيك آخر دراسة قريتها يعني بهذا الموضوع، إنه هاي التمارين إذا مارسناها بالإضافة لكل الخطوات الصحية والنمط الحياة الصحي، بعد 3 أشهر ممكن نحصل على نتيجة. تذكروا دائما انه الجسم هو افضل صيدليه بنقدر نستخدمها وبنقدر نلجا لها اذا احتجناها لحتى نعيش بصحه اكثر، بسعاده اكثر. وهي هنون كانوا تماريننا اليوم. يا رب تستفيدوا. لا تنسوا تشاركوا حدا بحاجه هي
نوع من الفيديوهات، وأنا بشوفكم بالفيديو القادم إذا الله راد. ضلوا بخير، إلى اللقاء.